طبعا جائزة أخذها رئيس كولومبيا. احنا بنتمنى له التوفيق، ونتمنى للجنة اللي اعطت الجائزة لرئيس كولومبيا انه يكون قرار صحيح. احنا بنشكر كل انسان ساعدنا ايا كان، واحنا راح نستمر بعملنا. طبعا نحن مستمرين في عملنا سواء حظينا بجائزة نوبل ام لم نحظى. كل طفل من تحت الأنقاض هي أكبر جائزة لكل عنصر من عناصر الدفاع المدني السوري. كنا نحن بنتمنى من اللجنة تنظر يعني للعمل اللي قدمه الدفاع المدني، يعني 4 سنوات تحت القصف وتحت الطيران والبراميل، الدفاع المدني يقوم بالعمل على مدار ال24 ساعة. هلا هو بالحقيقة كان في إحباط، الإحباط مو إنه لأنه أنا خسرت، أنا بعرف حالي إني أخذت الجائزة، كانت جائزتي من نظرة امرأة طالعت طفلة من تحت الأنقاض عايش، أخذت جائزتي قبل ما يفكروا بموضوع نوبل للسلام. نحن لما تطوعنا ما كان في بالنا شيء اسمه نوبل للسلام، ما تطوعنا لأجل نوبل للسلام، تطوعنا بدافع إنساني، هدفنا وغايتنا كانت معروفة، هي إنقاذ أكبر عدد ممكن من الضحايا. ومن تحت الركام ومن تحت الصواريخ والقذائف والقنابل العنقودية. كنت بتوقع انه ناخذها بما انه عملنا كان دافع انساني. الشعار اللي طالع مئات النساء من تحت الأنقاض. بحب نوجه لهم كلمة بس، يعني نحن وقت تقييمنا او اذا ربحنا جائزة نوبل بيكونوا هن مقدرين عملنا، بس في هذا الشيء اللي صار طبعا من هن اللي فاز، بس كنا حابين نشوف حدا يقدر عملنا، ولكن ما حد قدر عملنا، ما في حدا منهم قدر عملنا. طبعا عملنا نحن متابعين فيه باذن الله، وما راح نوقف حتى نرجع نعمر سوريا من اول وجديد. نحن يعني ما بدأنا في عملنا مشان والله جائزة نوبل ولا جائزة غيرها، بس هي يعني عبارة عن جائزة معنوية وتشجيع لنا لعملنا. بس نحن بدأنا في عملنا كرامة لأهلنا ولسوريا ولشعبنا هون، وعندنا كل يعني كل ما بننقذ طفل او امرأة او جريح يعني عبارة عن جائزة لنا، يعني انه اهله يتشكرونا احسن من كل جائزة نوبل.